احبتي، السلام عليكم، جمعه مباركه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واخيرا مورد الخدود، وصلتني الكميه، الدفعة الثانيه. مورد الخدود اللي كيكون طبيعي وكيبقى 24 ساعة وفيه ريحه زوينة وفيه حتى عامل حماية من الشمس، كيصلح للشفاه والخدود. المهم حاليا راه كاين موجود. البنات اللي كانوا طلبوا، بعدا قبل غادي تشوفوا واحد التعليق ديال لاله عزيزه من الدار البيضاء اللي سولتوا عليا في الدفعة الاولى. غادي تشوفوا التعليق ديالها والراي ديالها على مورد الخدود. قالت لكم واو، روعه. بصحة وراحة لاله عزيزه، وبصحه وراحة كاع ال clients اللي déjà شراو من عندنا مورد الخدود. صراحة الكمية راه محدوده، ما كاينش بزاف منه حيت راه تباعو. انا غادي نخوي هادشي كامل وغادي نشوفوا شنو عندنا. غادي نسبقوا بواحد السيد اللي طلب لينا 12 ديال البياسات. هذا كيبيع جمله، غادي نخليه 12 ديال البياسات، 5 ها 10 12. هذا ها 12 غادي نمشيو لواحد السيد بغا 12. غادي نمشيو للملكه، بغات واحد، غادي عندها واحد la commande نجمعو معاها. عواطف من فاس بغات واحد. خديجة البرنوسي الدار البيضاء بغات ثلاثه. حياة من اسبانيا بغات واحد، كان déjà جات عندنا وشرات من عندنا، بقى لي غير مورد الخدود غادي نصيفطو ليها. الناظور، cliente من الناظور كانت طلبت لي اربعه، ها هما. واحد السيدة سامية من اكادير طلبت لينا ثلاثه، ها هما. الله اكبر، الحمد لله ما تهرساتش. ها ثلاثة ديال ساميه. المهم حاليا هادشي اللي كاين، مازال باقي ما تباعش. الا بغيتيه يمكن لك تواصلي معنا في هذه المرة اللي غادي نخليك مع هذا الفيديو. كما قلت لكم مورد الخدود والشفاه راه طبيعي، وحتى اللون ديالو خفيف ما معيقش بزاف، فيه ريحه واعره، ريحه زوينة الصراحه، ريحه ديال المسكه. فيه عامل حماية من الشمس، وايضا كيبقى 24 ساعه. الثمن ديالو، الا خديتي la commande من عندنا ممكن تاخذي غير واحد داير 49 درهم. الا بغيتي غير مورد الخدود خصك تاخذي ثلاثة ب 149 درهم، وتوصل فابور، غيوصلك حتى الباب دارك، يعني ثلاثة ب 149 درهم. راه شفتو كيتباع في انستغرام وفيسبوك، كيبيع واقيلا ب 150 درهم الواحد، واحد ب 150 درهم. 49 درهم اختي، 150 درهم غتاخدي به ثلاثة وغادي نعطيك التوصيل فابور. المهم حاليا راه كاين 3 6 10 15 ديال البياسات. مرحبا، اللي بغاتو تواصل معنا في الواتساب. تحياتي لكم وشكرا للبنات اللي غادي يبارطاجيو هذا الفيديو وغادي يخليو لي حركة ال explore وتعليق و like. شكرا لكم.